إن مما رفع لشهر شعبان فضلا وأحسن له بين الشهور ذكرا أن فيه ليلة يطلع الله عز وجل فيها على جميع خلقه فيغفر لهم إلا لمشرك أو مشاح، وهي ليلة النصف من شعبان، وهي ليلة النصف من شعبان. الصنف الأول، القسم الأول الذي لا يغفر له المشرك. وكيف لا يخاف العبد وكيف لا يخاف المسلم الشرك وقد حذر الله عز وجل الأنبياء والمرسلين من الشرك تعظيما لملتهم وتعليما لأممهم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. قال ابن القيم رحمه الله محذرا من الشرك: والشرك فاحذره، فشرك ظاهر ذا القسم ليس بقابل الغفران، وهو اتخاذ الند للرحمن أيا كان من حجر أو إنسان يدعوه أو يرجوه ثم يخافه ويحبه كمحبة الديان. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. إن الشرك لظلم عظيم، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الصنف الثاني الذي لا يغفر له المشاحن والمقاطع والمخاصم. هؤلاء لا يغفر لهم في أعظم ساعات المغفرة وفي أعظم أوقات المغفرة. فقد روى ابن ماجة من حديث أبي موسى الأشعري أن الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاح. والشحناء حقد المسلم على أخيه المسلم لغرض دنيوي. الشحناء والبغضاء والتقاطع والهجران، هجر المسلم لأخيه المسلم والعقوق وقطيعة الأرحام، هذه تحرم الإنسان من المغفرة والرحمة، تحرم الإنسان من المغفرة والرحمة في أعظم ساعات المغفرة. فقد جاء في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين والخميس فيغفر الله عز وجل لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا. اسمع أيها القاطع، اسمع أيها المهاجر، وما أكثر العقوق وما أكثر القطيعة وما أكثر الهجران في القرى، حسد وعداوة وبغضاء وقطيعة. الأخ لا يتكلم مع أخيه، بل الولد يسب أباه. قطيعة نعوذ بالله منها انتشرت وفشت ولا ينكرها إلا إنسان ضال أعمى. تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين والخميس فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، عداوة بغضاء قطيعة. على إيه؟ على لعاعة من الدنيا، على الأراضي ولا على أموال ولا على أشياء تافهة. إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء فيقول الله عز وجل: انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا. لا يقبل منهم عمل، لا يقبل منهم صلاة ولا صيام ولا حج. الحج فلان لا يقبل منه حج ولا صيام ولا طاعة ما دام في الهجران والقطيعة.
اتركوا هذين حتى يصطلحا، اتركوا هذين حتى يصطلحا، اتركوا هذين حتى يصطلحا. لذا حث الإسلام في آيات وأحاديث كثيرة على إصلاح ذات البين، لما في ذلك من الحث على وحدة المسلمين وسلامة القلوب. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بل رتب الشارع على أجر إصلاح ذات البين الأجر العظيم أعظم من الصلاة والصيام والصدقة، لما روى أبو داود من حديث أبي الدرداء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم، ألا للتنبيه ولتشويق السامع، ألا أخبركم، ألا أنبئكم بأفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، إصلاح ذات البين وفساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين، تحلق الأعمال وتحرق الأعمال الصالحة. لا أقول تحلق الشعر، ولكنها تحلق الدين. فلذا الصحابة رضي الله عنهم والسلف اجتهدوا على سلامة قلوبهم، اجتهدوا على تطهير القلوب من الغل والحقد والحسد والعداوة والضغينة والبغضاء. احقد على اليهود يا زلمة، تحقد على أخيك المسلم الذي معك في الصف الأول؟ احقد على اليهود، على النصارى، تحقد على المسلمين؟ فساد، وإن كان يركع ويسجد. الصحابة اجتهدوا على سلامة قلوبهم، والذين جاءوا من بعدهم يقولون: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. روى الإمام مسلم في صحيحه أن أبا سفيان كان لا زال على شركه، أن أبا سفيان مر على سلمان وصهيب وبلال فقالوا: ما أخذت سيوف الله من عدو الله مأخذها، ما أخذت سيوف الله من عدو الله مأخذها. فقال أبو بكر: أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدهم؟ أبو بكر قالها تلطفا وراجيا لإسلامه، راجيا أن يسلم، ليس احتقارا لهؤلاء. قال: أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدهم؟ ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره الخبر. قال: يا أبا بكر، لعلك أغضبتهم عشان هذا الكافر، لعلك أغضبتهم. لئن كنت أغضبتهم فقد أغضبت ربك. إذا أغضبت هؤلاء عشان هذا المشرك فقد أغضبت ربك. فما كان من أبي بكر رضي الله عنه إلا أن جاء إليهم يعتذر إليهم: يا إخوتاه أغضبتكم؟ يا إخوتاه أغضبتكم؟ قالوا: لا، يغفر الله لك يا أخي، يغفر الله لك يا أخي. هكذا ينبغي للمسلم إذا رأى من أخيه شيء عليه ينبغي أن يبادر إلى أخيه المسلم ويطيب خاطره، ليجتهد على أن يكون قلبه سليما عليه. وكذلك ينبغي أداء الحقوق المادية والمعنوية. بعض الناس بده إصلاح بس مش مستعد يدفع الحق، لا مادي ولا معنوي. يجب عليك أن تؤدي الحق سواء كان ماديا أو معنويا. ثم بعد ذلك يجب أن تقبل الاعتذار على الطرف الآخر، يجب وجوبا أن يقبل الاعتذار من أخيه المسلم ويدعو له ويقول: غفر الله لك يا أخي، غفر الله لك يا أخي. فلنجتهد أيها الأفاضل على سلامة قلوبنا قبل أن نقدم على ليلة النصف من شعبان. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. أيها المسلمون، اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. فقد ذكر ابن كثير في تفسير هذه الآية ما رواه الحاكم من حديث أنس أنه قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم جالس إذ رأيناه ضحك حتى بدت ثناياه، فقال عمر رضي الله عنه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما الذي أضحكك؟ فقال: رجلان من أمتي جثيا بين يدي رب العزة، فقال أحدهما: يا رب خذ لي بمظلمتي من أخي، خذ لي بمظلمتي من أخي. أد المظالم قبل ذلك اليوم يا عبد الله من مال وعرض إلى غير ذلك، أد قبل أن لا يكون إلا السيئات والحسنات. الآن سهل جدا تؤدي المظالم، لكن يوم القيامة إنما هي الحسنات والسيئات. يا رب خذ لي بمظلمتي من أخي، فيقول الله عز وجل: أعطي أخاك مظلمته. قال: يا رب كيف ولم يبق من حسناتي شيء؟ لم يبق من حسناتي شيء. فيقول الله عز وجل للطالب: كيف ولم يبق من حسنات أخيك شيء؟ قال: يا رب يا رب فليتحمل عني من أوزاري، فليأخذ من خطاياي من سيئاتي تطرح عليه، فليتحمل عني من أوزاري. فهنا بكى عليه الصلاة والسلام وقال: إن هذا ليوم عظيم، إن هذا ليوم عظيم يحتاج الناس من يتحمل عنهم من أوزارهم. فيقول الله عز وجل للطالب: ارفع رأسك وانظر في الجنان. فيرفع رأسه وينظر فيقول: يا رب أرى مدائن من فضة وقصورا من ذهب، لأي نبي هذا؟ لأي صديق هذا؟ لأي شهيد هذا؟ فيقول الله: هذا لمن أعطى الثمن. قال: يا رب ومن يملك الثمن؟ قال: أنت. قال: بما؟ قال: بعفوك عن أخيك، بعفوك عن أخيك. لما لا نعفو؟ ولما لا تصفح؟ ولما لا تسامح؟ ولما لا تزيل الحقد والضغينة والحسد والعداوة من قلبك؟ لما؟ فليعفوا وليصفحوا، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. أما حاطب هاي طينة وبهاي عجينة وكل أهل البلد اجت عليك: اصلح يا رجل، وهو يقول متكبر متكبر، ما يقبل الحق، يريد الحق الذي هو يعترف به فقط. اعفوا يا أخي، اعفوا، الله يعفو عن المؤمنين، الله يصلح بين المؤمنين يوم القيامة. وقرأ عليه الصلاة والسلام: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فإن الله يصلح بين عباده المؤمنين يوم القيامة. فبادر أيها المسلم وسارع للتوبة والإنابة وإرجاع الحقوق إلى أصحابها، واحذر من الإفلاس، احذر أن تقدم على رب العالمين يوم القيامة وأنت مفلس مع ما معك من أعمال من صلاة وصيام وزكاة وحج، ولكن يأتي قد شتم هذا وضرب هذا وقذف هذا وأخذ مال هذا وسفك دم هذا، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فليت قبل أن يقضى ما عليه أخذ من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. فنحن مقبلون على ليلة من أعظم الليالي عند الله عز وجل، ألا وهي ليلة النصف من شعبان، فيغفر الله عز وجل لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن.